وفي الختام سي حبيت ناخذ رايك في حاجة انت اكيد تعرف، قبيك تكلمت على امريكا وكيفاش تشجع شركاتها ولا اوروبا الى اخره. فما طريقه اخرى ما يشجعوش كان شركات الكبار، تكلمت على الشركات الكبار. في امريكا مثلا فما حاجة اسمها Small Business Act اللي يشجعوا به les PME. في تونس عندنا version نتاعو depuis 2008، mais الله اعلم حتى حد ما يعمل بها، ماناش نسمعوا بها. عندك فكرة كي يعني شنو قولك؟ هذيك si on le remet au goût du jour، معناتها نتصور déjà تحرك الدولاب كما يقول لك. لازم يعطيو 20% من المشاريع للشركات الصغرى، خاطر لو كان الشركات الصغرى ما تاخذش مشاريع ما تنجمش تعيش. هذه حاجة لازمه، يلزمنا احنا ننميو. ما تنجمش تكون كما قلت قبيليك مؤسسات قاطره، هذوك لازمين خاطر باش يخدموا بصفة عالميه، اما لازم عندك زاده نسيج مؤسسات كبير، والنسيج هذا ما تنجم تنمية لما تعطيه مشاريع وتعطيه باش يخدم. هذه لازمه العمليه، لازم تعطيه 10%، 20% من المناقصات ياخذوهم الشركات هذوم باش يخدموا بهم. لازم تعمل. ثم قانون، نعرف ثم قانون في تونس كما ثم قانون في امريكا، حتى في امريكا مش ماشي بالكدا القانون، خاطر الشركات هذوما الصغار كيف باش يعطيهم مناقصات وبعد الساعة يوحلوا فيهم، اما لازم نعملوها احنا، هذه لازمتنا باش نكبرهم، هو صغير من الاول وبعد يكبر.